فيديو جديد، وقبل ما نوصل فيديو like share و subscribe. وبهذا الفيديو رح نعمل تقييم ال YouTubers، وضلوا معنا. بس اليوم فكرنا انه حابين نعرفكم شوي عن حالنا، لانه احنا بصراحة احنا ولا فيديو عرفناكم عن حالنا كثير على حالنا، بس بتعرفوا دوتين حالنا. مو كلكم، لانه في وحدة كل من وطن عربي مختلف، فقلنا اليوم بدنا نعرفكم على حالنا قبل ما نقيم ال YouTubers. طيب انا رح ابلش معي. انا اسمي حمزة، عمري 10 سنين. انا اسمي وتين، عمري 9 سنين. هي عم تحسبها ويا جماعة، عم تحسبها انه 9 سنين وكم شهر. 9 سنين، واستنى يوم شو اي شهر؟ خلص وتين هلا. والله احنا هلا بدنا نقول لكم احنا من وين. احنا فلسطينية بس مقيمين بألمانيا. رح نقول لكم القصة بفيديو كيف وصلنا على ألمانيا. لا بصراحة حابين نقول لكم اياها هلا. شوفوا احنا ولدنا بسوريا، بس شو بوقتها كان في حرب وكلكم بتعرفوا. قام طلعنا من سوريا على لا يا هبلة. طلعنا من سوريا منطقة من الشام على الضاحية، طلعنا على الضاحية ضلينا هناك سنة. ب 2015 طلعنا على لبنان، وب 2017 يعني بعدها بسنتين، سنتين ونص، اجينا على المانيا. واحنا هلا صار لنا 4 سنين بالمانيا، ولساتنا هلا حاليا مقيمين بالمانيا. ايه. وهلا حابين نقول لكم انه هلا بدنا نقيم ال YouTubers معكم يا جماعة الخير. يلا انتوا الروح، انتوا القلب. okay يا حبايب، هون عندنا ال YouTubers صح حمزة؟ لكن هدول كل ال YouTubers اللي رح نقيمها. هون اول شيء يا جماعة في تحت YouTubers، بس هدول التحت ما رح نقيم. ايه بس اللي حاطينهم فوق. وهلا بدنا نبلش مع عائلة بدر، بدر family. طيب. اللي ما شاء الله ضربوا باليوتيوب. انا بحطهم بصراحة. شو بنحط؟ لازم نختار نحن الاثنين. شو رأيك هدول؟ لان ما بحضر. بحطهم نص نص. هون هذا الشكل نص نص. هذا؟ ايه نص نص. طيب انا كمان بحط النص نص لان ما بعرف. ايه ايه طيب، بس حلوين هنا على فكرة، فيديوهاتهم حلوة بس ما بعرف. إيه. هلا عائلة مسيا. يا جماعة أنا بقول نحطهم هون، مو إنه أسطوري، هذا أسطوري. ايه إنه مناح. okay أنا كمان بقول هون هن كتير حلوة، بحضرن كتير وبحبن عائلة مسيا. فمعك. أحمد حسن وزينب يا جماعة بدون حكي بنحطهم على النايم، مع إنه سيء كتير كتير، مو حلوين، زنخين كتير. لا وشفت المقلب اللي عملوه، راحوا على السجن، أكيد زنخين كتير. نحن هلا ما عم نتزانخ عليهم. إيه بس هيك رأينا، إنه رأينا. أنا بقول ما نايمين، نعسانين، إنه نحطهم أسوأ شيء، أسوأ شيء. طيب أنا كمان. سعود Brothers أنا بحطهم بصراحة هون هون، بحطهم بصراحة هون هون. لا أنا بحطهم صراحة أخرى، خلينا نحطهم هون. قول خلص هون، لأن ما بعرف، لأنه محتواهم بجنن بجنن وبضحك كتير، بس ما بعرف. نور ستارز بحطها مع بدر family، بحس مع بدر family لا زايدة. إيه يعني لأجل القصة مع نادين بيوتي، بس ما بعرف ليه قلدتها، فا okay خلينا نحط. طيب بنين ستارز، أختها لنور ستارز، خلينا نحطها جنب نور ستارز. أو نحسها صراحة هي أسوأ من نور ستارز بحس، ما بعرف، ما بحب محتوى. وأنا إيه. كمان نعسانة. روان وريان، روان وريان بصراحة بيستاهلوا، بيستاهلوا كتير. ايه معك. بتعرفوا ليه يا جماعة؟ مو بس انه ناجحين باليوتيوب، واخذوا شهادات كتيرة انه متفوقين. ايه ابو فلة ما في داعي للتفكير، ما في داعي. واحنا كمان بس إيه احنا هلا انه مو عربي، احنا الماني. اكيد ابو فلة. ناس بصراحة محتواه عم بقل. حلو، بس حلو محتواه، فبحط ناس. على الناس نسينا نحكي شوي عن ابو فلة. okay، فشو بتقول لابو فلة؟ ابو فلة كتير بيساعد الناس. بتعرفوا انه بلش اول مشروع خيري له باول 5 مليون، وبنى 57 بيت للاجئين، وعمل وبنى 10 مسجد. سيارات، 10 سيارات عمل عليها. بنى مسجد يا جماعة. إيه. متخيلين شو؟ وبئر. وبئر. كتير بحبه. كل شيء عمل. فكتير جيد، فأكيد أكيد أكيد أعلى شيء، وبحب فيديوهاته، وإن شاء الله نوصل نحن على محتواه. إنه زي قده. إيه، ويا مشتركين. جماعة هو هلا ضارب باليوتيوب. ضارب ضارب views، ضارب. إيه. like. أكثر شخص بجيب views ولايكات على اليوتيوب. ايه، فخلينا نكمل مع الناس. okay. أنا شو أول بتتوقع؟ شي رأيي ناس بحطه بالنص نص مع نور ستارز، لأنه ناس صايرة مشاهداته تقل، وبطل عنده هذاك الحماس اللي كان عنده إياه قبل سنتين. قبل سنتين بحسه كان أسطوري، كان ضارب باليوتيوب. هلا عم بصير أسوأ، فبحطه أنا نص نص لأنه بطل عنده الحماس القوي. انا بحط ناس نص نص. اقول لك ليه؟ لان انا بحب ناس، فيديوهاته بتجنن، بس ما بعرف، حاسه من قبل سنتين كان هيك يعمل reaction اكتر، يضحك اكتر هيك، فهميني؟ فبحطه كمان نص نص جنب نور يلا ستارز. حطيه، حطيه طيب، نص خلينا نص. نحط نص. اللي عنا يا بعده ارابس Game Network. هذا انا بحطه بال top، بحطه بال top يا جماعة. قبل ما نكمل عنه لازم اقول لكم شيء مهم عشان تعرفوا. هذا الزلمة مو ما بنزل يومي، بنزل ساعاتي، بنزل ساعاتي. متخيلين عنده قناتين، واحدة عندها 5 مليون، قصدي 3، واحدة 5 مليون وواحدة مليون وواحدة 15 مليون. okay، معك حق، بس كل يوم انا ثلاث بتعرف شو مقاطع. بحس كل يوم يا جماعة لازم اقول لكم شيء ثاني، هو اكثر شيء بجيب مصاري على اليوتيوب. بتعرفوا اكثر واحد بجيب مصاري على اليوتيوب هو Arab Games Network مع العرب. طيب، ف يعني شو بتحطه؟ بحطه ممتاز، top top top. top top top. انا بقول بنحطه هون. اقول لك ليه؟ لان انا بحس هذا no، انا بحس اذا بدك كمان بنحطه هون ما بهمني. ايه بس فوق فوق فوق. طيب فوق فوق. بس اقول لكم شو، انا كان حطيته هون، بس حمزه بقول فوق، فرح نحطه نحن الاثنين فوق. انا ما بهمني الاثنين، اثنين مناح عليه. طيب ف ليه؟ انا بحب ارابس Game Network، بس شوفوا مثلا عمل جوجو على لعبة، أي لعبة، فبعدين بقول لهم شو اسمه، إذا بدكم أعمل جزء ثاني اكتبوا اكتبوا. بضل هيك يعمل، بضل يعني يعمل أكثر من جزء، كل يوم يعمل جزء هيك. ف لأنه متابعينه بدعموه، يعني شو أكيد إذا الواحد متابعينه هذا تبعي الغيار تبعي هيك، بس حب ما بعرف مل من. خلينا نحطه فوق فوق فوق. بقول هون، أنا بقول بس خلينا نحطه هون. فوق. بس خلينا نحطه هون. هدول الاثنين لازم فوق. حطيه. اللي عندنا بندريتا اللي بعد. بندريتا خلص يا جماعة لازم أقول لكم عنه، هذا الشخص ملتزم. ليكو بندريتا بصراحة بحطه بالهاي انه منيح، بحطه بالمنيح يا جماعة. باركوا له لبندريتا، طبعا وصل لل10 مليون مشترك. مبروك يا بندريتا، وعقبال 100 مليون مشترك. واحنا كمان اشترك بقناتنا ودعمنا لو سمحت عشان نوصل لل2000 مشترك. وهاي مشاهداته بندريتا كتير عالية يا جماعة، يعني تقريبا كل مقطع فوق المليون مشاهدة. طيب أنا كتير بحب بندريتا، بس ما بحضر فيديوهاته. ومرة شفته عم يلعب Fortnite وخسر ب Fortnite، بكسر الكمبيوتر ال keyboard تبعه. فليه هيك بعمل هذا الشيء؟ بس من شان اللعبة. فبقول خلينا نحطه هون. لا بلا. طيب يا جماعة خلص، لكان متين بتحطه بالنص نص. انتوا احفظوا وجهة نظر كل حدا. لكن ال YouTubers اللي عملناهن رح نورجيكم اياهن. ضللنا هدول. باري تيوب. باري تيوب اسطوري. اسطوري، بتجنن اغانيه بتجنن. يا جماعة لا، لازم تفكروا بطريقة حكيه والكاريزما تبعه، وكوميدي كتير يا جماعة. بجنن. بدي اقول لكم بجنن. شيء، إنه شغلة تانية، صعب تجيب 7 او 8 مليون مشترك وانت ما بتطلع وجهك على اليوتيوب. ايه. هذا الشيء صعب. كتير هذا صعب. الشيء كتير صعب، فبقول باري بنحطه تيوب هون. قدره ونص كمان، فاكيد باري تيوب رح هون. يكون اسطوري. اكيد اكيد، هذا بدون تفكير على فكرة. okay. حطيه. جو، وانا كتير بحب باري تيوب واغانيه بتجنن، عشان هيك رح نحطه هون. اغانيه كتير بتجنن، كتير حلوة، روحوا اسمعوها على اليوتيوب اذا طيب. ما بتعرفوا. اللي بعده. جو حطب. جو يا حطب. جماعة هذا ملك الفلوجات. ملك ملك. ملك الفلوجات. بروح ما بعرف كل فيديو بده 60 ساعة عليه على المونتاج. صور مع اطول رجل بالعالم واطول اجرين بالعالم واسرع شخص بالعالم. ومع كتير حيوانات وراح على افريقيا كتير. واخر فيديو كان تبع هذاك الولد الافريقي ما الغريب بنعرف احنا. اللي بقول انه اجى من جنة، ما بعرف. فا okay، فبنحطه شو هون؟ اكيد اسطوري. ايه، وبسافر كتير وبتعب كتير على المونتاج. فا ايه اللي عنا اياه، شو كان اسمه؟ سعود روبرت. سعود روبرت. بصراحة أنا بحطن نعسان هيك تعبان. انا كمان حسيتن لأنه بتزانخوا كتير بمخاخة، كيف كون هيك هيك بتزانخوا. وانا بحس السلام عليكم يا حبايبي. بتعرفوا شو من امتى ما هيك الزناخة، يعني فاهمين علي انتو كيف حتى مبين من وجهن الزناخة. قبل ما احكي لكم مبين الزناخة من وجهن يعني. ايه ايه. شو معك أكمل؟ حق. وبتعرفوا شو، انا من صار لي من سنتين ونص، سنتين ونص ما حضريتن. انا كمان والله، انا كمان. والله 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 ما بحضر، ما بعرف شو اخر فيديو تبعي. لانه كان بوقتها محتواهم اسطوري، هلا عم بخف. ايه ما بعرف. حطي يلا هون. ايه نحطه هون. ايه. اللي بعد. دايلر. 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 دايلر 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 دايلر، حلو دايلر. بس حلو يعني محتوى حلو. احيانا محتوى. زنخ. احيانا معك حق، بس بحطه نص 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 نص. نص نص، معك حق، منيح نص نص. إيه. عليه نص نص. شفا، ما في داعي لا، لا، للتفكير. استني، لازم نحكي عن هاي زنخة يا جماعة. عن شفا، خلوني احكي. انا خلوني احكي. انا يا جماعة خلوني احكي كل واحدة له. okay. يا جماعة أنا بس بدي أفهم كيف بتجيب 30 مليون و31 مليون مشترك بغباء. كل يوم، اليوم عندنا lollipop، هي هي خليكم معنا مامي مامي. وهاي أسوأ وحدة باليوتيوب، صح إنه هي أكثر وحدة باليوتيوب عندها مشتركين، بس بالعرب. صدقوني ايه محتواها يعني زفت. احكي كلمة كتير سيء، كتير سيء وزنخة وهاي، فأكيد شفا رح تكون بالأسوأ من السيء. انت هيك بتقول، انت أسوأ هيك من بتقول. السيء. استنى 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 استنى، انا بقول شفا طيوبة، بنت بتجن، بنت بتقرف، بتقرف وناس. شو هذا المحتوى؟ شو هذا المحتوى؟ ميرا وخالد نايمين، بدي اصرخ ما قدرانة. زفت. لا شو قصدي، محتوى بجن، زفت زفت. شفا إذا عم زفت. شفا إذا عم تشوفي تحضرينا، هذا الفيديو، استمري والله استمري. محتواك بجنن والله محتوى بيحكي. إيه قرف مع الشعار. إيه ف إيه هذا دكتور باين. بس هذا كان فيديو اليوم، وهلا رح نأجيكم مقاطع من ميرا وخالد هن وعم بيلعبوا. ويا جماعة هلا بدي اقول لكم شيء، احنا خلصنا تقييم يوتيوبر، وبدي اقول لكم شيء انه اذا هذا الفيديو جاب 500 like، اسكتي، 500 like، اسكتي، 500 like رح نعمل لكم جزء ثاني من تقييم ال YouTubers. وهلا وانتوا نروح ايه قصدي شوفوا، بس قبل ما نحضرهم معكم حابين نقول لكم قبل ما نروح، انتوا روح انتوا القلب، ما تنسوا ال like ال share وال subscribe، وانشروا لنا هذا الفيديو مع رفقاتكم.